مرحبا أصدقائي. اليوم غنصحوا مع بعضياتنا واحد ليكزامان ديال لانتروداكسيون على ليكونومي سيمستر 1 بروف عبد العزيز الوالي. دونك غنبداو مع بركة الله. دونك قالك ان بوزوان يعني واحد الاحتياج واحد الحاجة سي كوا. دونك ان بوزوان هو اون سونساسيون دو ساتيسفاكسيون ولا اون دوموند ولا اون اوفر ولا اون سونساسيون دانساتيسفاكسيون. دونك ان بوزوان الحاجة هي واحد الاحساس ديال انني ما ملبيش واحد الرغبه عندي، واحد الاحساس بالنقص، واحد الاحساس بالاحتياج وعدم الرضا. دونك اون سونساسيون دانساتيسفاكسيون. بي قال لك لي سيرفيس يعني الخدمات سون دي بيان ايماتيريال، دي بيان طونجيبل، دي بيان ماتيريال، دي بيان كوربوريل. دونك لي سيرفيس سون دي بيان ايماتيريال يعني الخدمات هما واحد البرودوي اللي هو ما كيتجسدش على شكل شي حاجه كنقيسوها، واحد الجسم كنتوشيوه بايدينا. مثلا واحد الحاجه كنستهلكوها ولكن ما كنقيسوهاش بايدينا. بحال ملي كتمشي عند الكوافير وكيحسن لك شعرك، بحال ملي كتمشي عند الميدسان وكيدوز لك، بحال ملي المحامي كيوقف معاك في واحد القضيه، ليكسبير كونطابل ملي كيدير لك واحد ليتيود. دونك هذه كلها خدمات ما يمكنلناش نتوشيوها. دونك هادو سو سون دي بيان ايماتيريال يعني ماشي ماتيريال. Donc, ماشي matériel. Donc, ce sont des biens et donc les services sont des biens immatériels. Un bien économique. Donc, c'est quoi un bien économique? Donc, un bien économique, ou un bien rare, un bien non disponible, un bien libre, un bien non utile. Donc, un bien économique, c'est un bien rare. Donc, واحد le bien باش يكون économique خاصو يكون rare. يعني خاصو يكون نادر. خاصو يكون نادر. ان بيان ليبر العكس. دونك ان بيان ليبر كيكون متواجد في ما كاينش شي كونديسيون باش تحصل عليه، متواجد في الطبيعه. دونك ان بيان ايكونوميك سي ان بيان غار و اوتيل يعني كيقدم لنا واحد المنفعه. داكور. دونك لونيفرسيتي دو ستات اي ان بيان واش انديفيدويل ولا بريفي ولا كوليكتيف ولا مارشون. بيان سور لونيفرسيتي دو ستات اي ان بيان كوليكتيف يعني هو واحد المنتوج اللي كيستافدوا منه بزاف ديال الناس، كيستافدوا منه جميع الطلبه. دونك ماشي غير ديال واحد خاص بواحد وهو ديال الدوله. وماشي مارشون هو نو مارشون لاننا كنقراو فابور ما كنقراوش بالفلوس. كون كان مارشون هي الا كانت شي ايكول اللي كنخلصوا الفلوس باش كنقراو فيها. دونك هو نو مارشون كوليكتيف حيت كيقراو الناس كلهم. لا برودكسيون واش ان اجون ايكونوميك ولا ان موديل ايكونوميك ولا اون اوبيراسيون ايكونوميك ولا اون اوبيراسيون دو ريبارتيسيون. دونك عمليه الانتاج لا برودكسيون هي واحد العمليه اقتصاديه. دونك لي زوبيراسيون ايكونوميك كاين عندنا لا برودكسيون، كاين عندنا لا كونسوماسيون اكسيتيرا. دونك سي اون اوبيراسيون ايكونوميك. دابا غنقراو دابا لا ميكرو ايكونومي. لا ميكرو ايكونومي شنو كتدرس ليا لا ميكرو ايكونومي؟ واش لي كومبورتمون انديفيدويل دي اجون ايكونوميك ولا لي كومبورتمون كوليكتيف ولا لي شوا كوليكتيف دي اجون ولا لي غروندور غلوبو دو ليكونومي. دونك لا ميكرو ايكونومي كتدرس ليا السلوكيات الفرديه ديال هذوك الفاعلين الاقتصاديين. يعني كتدرس ليا السلوك ديال واحد الكونسوماتور ولا السلوك ديال واحد البروديكتور اللي هو انديفيدويلمون البروفي ديالو لا كونسوماسيون ديالو اكسيتيرا. لا ريبارتيسيون سيكوندير دو ريفوني est assurée par واش l'état, l'entreprise, le marché, les institutions financières. La répartition secondaire, donc la répartition primaire بعدا. La répartition primaire كديرها l'entreprise. يعني هذيك لا فالور اجوتي كنقسموها على لي سالير، على لي زامبو، على لي زانتيغي بالنسبه لي بنك، لي زاسوسي كياخذوا دي ديفيدوند. وهذوك كلهم من بعد ملي كيتفرقوا هذاك الشيء كتجي الدوله كتاخذ من عند لونتربريز دي زامبو، كتاخذ من عند لي سالاري الامبو سور لي ريفوني، كتاخذ من عند هذوك لي اكسيونير حتى هما دي زامبو، وكتعاود كدير واحد لا ريبارتيسيون سو فورم دي فينانس بيبليك باش تاسيوري واحد تهبط ليكار ما بين لي زاجون. دونك ليطا هي اللي كدير لا ريبارتيسيون سيكوندير. داكور. لو سالير ريمينير السالير يعني الاجور ديال اللي كيتعطاو في لونتربريز واش كنخلصوا به لو كابيتال ولا لا تير ولا ليطا ولا لو ترافاي. دونك بيان سور لو سالير qui il rémunère le travail. Le salaire il rémunère le travail. Le capital qui rémunère le taux d'intérêt, la terre le rente, l'État les impôts. قال لك لا فونكسيون برينسيبال دي ميناج يعني الوظيفه الاساسيه ديال لي ميناج. لي ميناج هما اي ناس كيعيشوا تحت سقف واحد وكيديروا وكيستهلكوا بشكل جماعي. دونك لا فونكسيون برينسيبال دي ميناج هي لا كونسوماسيون دي بيان اي سيرفيس.
fonction principale, il y a la consommation des biens et services. Le circuit économique complet en circuit fermé. Donc هنا كندوي على واحد لو circuit fermé. Donc circuit économique هو اللي كاينه واحد الخطاطه اللي كتربط ليا لي زاجون ايكونوميك مع بعضياتهم ولي فلو اللي كيكونوا بيناتهم سوا فلو فيزيك سوا فلو مونيتير ولي فونكسيون ديالهم كيكونوا بيان انتيتولي في هذا لو circuit économique. Le circuit économique فاش كيكون fermé, il exclut le reste du monde. Donc كيستثني ليا le reste du monde. كيستثني ليا le reste du monde هو ايضا سي ان اجون ايكونوميك ما كيدخلوش ليا كيستثنيه. ملي كيكون ouvert كيدخل ليا le reste du monde باش نشوفوا l'export ou l'import. Pour les mercantilistes, l'État doit jouer un rôle important dans l'économie. L'État ne doit pas intervenir dans l'économie. L'État doit être neutre. L'État est absent. Donc, بالنسبة les mercantilistes, l'État كتلعب واحد الدور مهم في l'économie. Donc, هنا les mercantilistes كيدوي على أن l'État خصها تدخل في l'économie وتحمي الاقتصاد الوطني من المنافسة الخارجية. وخصها تحافظ على داك لي ميتو بريسيو يبقاو وما يخرجوش. David Ricardo, c'est un économiste marxiste, classique, néoclassique, monétariste. Bien sûr, David Ricardo, c'est un classique. D'ailleurs, David Ricardo, باش بغا تانتيريسا à l'économie, تقرا Adam Smith. Donc David Ricardo, Adam Smith, Jean-Baptiste Say, Robius Malthus, هادو كلهم des classiques. Pour les physiocrates, la richesse provient exclusivement de la terre, ou là du commerce, ou de l'industrie, ou là les finances. Donc بالنسبة les physiocrates, la richesse كتجي أساسيا من la terre. Donc les physiocrates هما أول ناس قال لك بأن المارشي خاصو يكون libre, il travaille naturellement, وبأن la vraie richesse هي اللي كتجي من la terre, وبأن l'industrie والcommerce عندهم شي حاجة غير marginale. Le laisser faire, laisser passer est une devise de l'école marxiste ou la classique ou la keynesienne ou la mercantiliste. Bien sûr, le laisser faire, laisser passer, a dit Adam Smith, Adam Smith, donc l'école classique. Laisser faire les hommes, les hommes يديروا libre, ou laisser passer les marchandises, les hommes, etc. حيد لي خاص يكون عندي le libre échange. حيد لي داك النظام ديال الحماية ديال الاقتصاد. La main invisible, donc هذيك اليد الخفية ديال Adam Smith. Donc la main ديما ملي تشوف la main invisible عرف راه ادم سميث. يعني لا مان انفيزيبل اللي كتقول لك بان كل واحد كيقلب على الانتيغي بيرسونيل ديالو بلا ما نحسوا حنا كاملين كنقدموا لبعضياتنا واحد الخدمه عامه. دونك بحال كاينه واحد اليد خفيه هي اللي كتنظم الاقتصاد بواحد الشكل طبيعي. ليكول كينيزيان واش بريكونيز لانترفونسيون دو ليتا دون ليكونومي بيان سور. دونك كينز كيقول لك بان ليتا خصها تدخل في ليكونومي. كيقول لك بان لوبر نو كري با سا بروبر demande وبان في اون كا دو واحد البوليتيك مونيتير اللي هي ستيريل الدوله خصها تدخل ودير دي انفستيسمون باش تاوغمونتي لا دوموند بور كريي لومبلوا باش تغولونسي ليكونومي. دونك كينز كيقول لك الدوله خصها تدخل في ليكونومي ودير دي انفستيسمون. لو كونسيبت دو لا دوموند افيكتيف بيان سور لا دوموند افيكتيف دخلوا لينا كينز. Donc Jean-Baptiste Say كيقول لك بان لونتربريز il suffit انها دير لا برودكسيون وبالتالي راه غادي تكون لا دوموند. وهذا في واحد الكونجونكتور اللي كتكون فيها لوفر قليله على لا دوموند ودونك chaque produit il trouve son débouché. Donc la loi du débouché. اما كينز قال لك لا اون كا دو كريز هذوك لي زيكونوميست ما غاتكونش عندهم هذوك لي زاجون ايكونوميك ما غاتكونش عندهم كونفيونس في ليكونومي وبالتالي غيبداو يديروا لا تيزوريزاسيون او ليو يديروا لي بارن ما يبداوش يكونسوميو بزاف. Donc l'entreprise قبل ما دير لا برودكسيون خاصها دير دي انتيسيباسيون ودير دي سيسبكتيشن انتيسيبي لا دوموند افيكتيف وبالتالي كتادابتي لا برودكسيون ديالها سولون هذيك لا دوموند افيكتيف. دونك كينز لو برودوي انتيريور بروت représente la richesse nationale créée bien sûr. Donc le produit la croissance donc la nation le développement national. Donc le produit intérieur brut كيعطينا la richesse créée يعني la somme des valeurs ajoutées اللي كتكون كريي. ما كيشوفش ليا لو بيان نتر ممكن نحسبوا به لا كرواسونس الا درنا الفرق ما بين لو بيان ما بين البي اي بي في هذا العام والعام اللي من وراه. داكور لا ميزور دو لاناليز دي غروندور غلوبال دو ليكونومي روليف. دونك هنا كيقول لك بعض يعني لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال اللي كيكونوا غلوبال يعني كنشوفوا الاقتصاد بشكل عام وكنشوفوا المجاميع الكبرى ديال الاقتصاد. دونك هذا كيجينا من لا ماكرو ايكونومي يعني الاقتصاد الماكرو الاقتصاد العام ما كندرسوش السلوكيات الفرديه بل كندرسوا الاقتصاد
ككل وكندرسوا دي زاغريغا ايكونوميك. لاشا دان بيان ديغابل يعني كنشري واحد منتوج ديغابل، واحد بيان ديغابل هو اللي كيبقى ليا بزاف وكيخدم ليا بزاف وكيبقى عندي اكثر من عام. بالنسبه هذا البيان ديغابل يقدر يكون ان كونسوماسيون فينال، يعني مثلا كنشري واحد لورديناتور ولا كنشري واحد الفواتور باش غنخدم بها، ما غاديش نشد هذيك الفواتور ندخلها في الخدمه ديال شي فواتور اخرى اولا داك لورديناتور غندير به شي حاجه اخرى. يقدر يكون ان فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس. دونك لونتربريز فاش كتشري واحد الماشين دو برودكسيون، واحد ليموبيليزاسيون ولا واحد الماتيريال اوتياج في الكلاس 2، سي ان بيان ديغابل اللي غتخدم به بلوس دان نو ولكن كتستعملو بور لا برودكسيون d'autres biens. Donc c'est un investissement بالنسبه للونتربريز كيتسمى الفورماسيون بروت دو كابيتال فيكس. دونك لي زامي كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي، بارطاجيو هاد الفيديو مع لي زامي ديالكم، ابونيفو لاشين. بالتوفيق والى اللقاء.